هذا message للشرطة المغربية. يا الشرطة المغربية اللي خدامين في المطار، شو نعطيكم هذه النصيحة في وجه الله. الجزائريين اللي جايين بزاف لنا المغرب خلوهم يدخلوا، هذوك يا راهم يخدموا تجارة، هي عندهم عائلات هنايا وحدة فيهم، هذوك اللي عندهم multi-sortie يا وهذوك الجداد اللي في عمره ما جا للمغرب، الكرغولي الفايح في عمره ما دخل المغرب هذا، انا بالنسبة لي ديروا لهم قانون جديد، احكم له ال passeport في المطار وخليه يدخل المغرب، ولا ما تخليش يدخل عاود رجعوا للجزائر. Parce que علاش راهم يجوا لهنا المغرب وراهم يروحوا يحرقوا على سبتة، راكم فاهمين؟ دركا رايحين يبهدلوكم غير مع اسبانيا، راكم فاهمين؟ Parce que علاش يقول لكم نتوما راكم تطلقوا فيهم، وهذو الكراغيله وين يروحوا يبهدلونا ويحشمونا مع الجناس، parce que علاش ما عندهمش ثقة.